So hi, everyone. I'll do a very quick and brief introduction about the Arab Political Science Network and introduce Serene, who will take us through the introduction of this webinar. So my name is Ahmed Mursi. I'm a co-founder and the current chair of the Arab Political Science Network. I'm also a senior researcher at the Stockholm International Peace Research Institute at the Middle East Program. The APSN is a scholarly non-profit initiative that seeks to support primarily and increase the scholars' research and teaching outputs, particularly scholars from the Arab world who focuses on political science and its related fields. We have been working in the region with a lot of colleagues and departments of political science and universities for the past several years. We do our work through workshops, webinars, roundtables, and currently we are also updating our syllabi bank, which you can check on our website, as well as a lot of other resources that helps colleagues, researchers, and teachers of political science and other interdisciplinary fields in their teaching endeavors. Today, our webinar is the first of what we are looking to be more to come in collaboration with the Arab Reform Initiative. This one focuses on environmental politics, and it's great to see my very old friend, Serene Karajerjian, leading us through this webinar, moderating it with three of the colleagues who work in environmental politics in different areas of environmental politics. So Serene is, as she mentioned, she's the director of environmental program at the Arab Reform Initiative. She has a very long and extensive experience working in the region, and her experience spans strategic management, outreach, fundraising, particularly at AUB's Sam Faris Institute. But her also research and work have spanned the environmental politics, health and policy planning within the environment, and currently doing her PhD in anthropology. So Serene, thank you very much for moderating this. We'll leave it to you and our colleagues, and looking forward to an interesting and engaging conversation. Thank you all very much. Thank you. Thank you, Ahmed. Thank you so much. Really, we're extremely happy to be collaborating with you and colleagues from APSN, and also having, a discussion today with renewed international and regional scholars, activists, and others. So the language we will be using Arabic. رح نتكلم باللغة العربية. And as we said before, you can click on the bottom if you need to have both languages available to yourself. All right, let's go. So أهلا وسهلا جميعا، شكرا لانضمامكم أينما كنتم. ظلت إذا فينا نبلش أولا نعرف شوي ال webinar لليوم. ظلت شؤون البيئية أو البيئة غائبة لفترة طويلة عن السياسات العامة العربية، أو كانت تذكر في أحسن الأحوال بوصفها شأناً جانبياً، إذ تعطي معظم البلدان العربية أولوية للنمو الاقتصادي والاستقرار السياسي على حساب المشاغل والتغيرات المناخية والبيئية. وقد أدى هذا التأخير إلى جانب النظام الاقتصادي العالمي القائم على استخراج الموارد والاعتماد الزائد على المواد الهيدروكربونية والاستهلاكية إلى تعاظم التحديات البيئية التي تواجهها المنطقة. وتتضمن تلك التحديات التصحر وندرة المياه وتدهور جودة الهواء والطقس المتقلب. وقد تسببت هذه القضايا البيئية في خسائر اجتماعية فادحة عانى منها سكان العالم العربي، وهو ما ساهم في كثير من الأحيان في تأجيج التوترات السياسية والأزمات الصحية العامة. وخلال السنوات الأخيرة أعرب سكان منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا عن مخاوفهم بشأن التحديات البيئية التي تواجه بلدانهم وبلادنا، لا سيما المتعلقة بقضايا المياه. وجاءت نتائج الدورة السابعة من بارومتر العربي في الفترة بين تشرين الأول 2021 وتموز 2022 مسلطة الضوء على مخاوف المواطنين بشأن التحديات البيئية التي تواجه المنطقة، ومشيرة إلى إقرار سكان مجتمعات المنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا بمسؤولية المواطنين والحكومات عن التصدي لتلك التحديات. وفي إطار استجابتهم ومن أجل التصدي المخاطر المناخ ومكافحتها، طورت الحركات الإقليمية أدوات مختلفة بهدف رفع مستوى الوعي ووضع خطة انتقال العادل ومواجهة الحكومات والشركات متعددة الجنسيات. وعلى الرغم من ظهور مفهوم الانتقال العادل ما بنسميه منذ فترة طويلة ترجع إلى سبعينيات القرن الماضي، فقد استعاد مستطلع جاذبية في منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا مع تدهور ظروف البيئية. لهذا لابد من التنبيه أنه يجب على أي خطة عادل أن تعمل بوعي على عدم استنساخ أوجه الظلم وعدم المساواة البيئية والاجتماعية والاقتصادية والمتأصلة في نماذج الاقتصاد والإدارة الحالية. ويعني هذا التحول إلى الاقتصاد الأخضر بطريقة عادلة وشاملة قدر الإمكان لكافة الأطراف المعنية. فنتطلب النقاشات حول كيفية إجراء انتقال عادل في منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، مشاركة فعالة بين الأكاديميين والباحثين العرب الذين يمكنهم الاطلاع بدور حاسم في نشر الوعي والدفاع عن القضايا البيئية وتحسين طريقة طرحها وتطوير حلول مبتكرة والتأثير على رأي العام. وهو أمر للغاية لا سيما في المنطقة يصعب فيها الحصول على البيانات، إضافة على القيود المفروضة على أنشطة التعبئة الاجتماعية وتمركز ديناميات السلطة التي تتجنب باستمرار الأصوات الناقدة وتسعى إلى استمالة الحركات الاجتماعية والبيئية. لذلك أصبح من الضروري للغاية السعي من أجل إجراء نقاش سياسي حول الانتقال العادل ووضع السياسات اللازمة للإرساء أسس هذا الانتقال. وينبغي أيضاً إشراك عموم الجمهور العربي والاستمتاع إلى أصواتهم في هذا النقاش، لأنهم هم من يتحملون العبء الأكبر من الأزمة البيئية. فيأتي ال webinar اليوم بعنوان الانتقالات البيئية العادلة في السياسات العامة العربية، بالإطار وبالتعاون بين الشبكة العربية للعلوم السياسية ومبادرة الإصلاح العربي، ويهدف إلى تناول المسائل المهمة في النقاش الدائر حول السياسات البيئية وتغير المناخ، وسوف يسلط الضوء إلى ديناميات السلطات في الساحة العربية والسياسات العامة وتسييس الإجراءات المناخية لتحقيق مكاسب اقتصادية، ودور الأساسي للأبحاث والدراسات العربية في هذا المجال. معنا اليوم 3 متحدثين. أولاً رح نبلش مع زينة شهلة، هي صحفية وباحثة سورية مقيمة في دمشق، وتكتب بالشأن البيئي والثقافي والاجتماعي. منذ عام 2017 تعمل بمجال الصحافة المكتوبة، وكتبت من العديد من المواقع العربية والمحلية، منها موقع رصيف 22 ومدمونة الشؤون المرأة في موقع BBC عربي وجريدة القدس العربي، مع التركيز بشكل خاص على مواضيع الاجتماعية والثقافية، خاصة التي تعنى بالتراث اللامدي السوري. كما تعمل بمجال الأبحاث الثقافية والاجتماعية، ونشرت عدة أوراق بحثية كان آخرها ورقة صدرت من المجلس البريطاني ومؤسسة اتجاهات عن القيمة الاجتماعية لمشاريع حماية التراث الثقافي اللامدي في سوريا. حصلت بعام 2021 على زمالة الصحافة الثقافية في أكاديمية سوليتود في مدينة شتوتغارت الألمانية، وتعمل أيضاً بمجال التحرير الصحافي منذ عام 2019 مع موقع رصيف 22، وفي عام 2022 أسست قسم بيئة ومناخ ضمن الموقع لتكون مسؤولة عن إدارة محتوى ونشر العديد من المواضيع البيئية من مختلف أنحاء الوطن العربي. المتحدث، أهلا وسهلا فيك زينة. المتحدث الثاني هو حمزة حموشان. حمزة هو باحث وناشط جزائري مقيم في لندن، وعضو مؤسس في حملة التضامن في حملة التضامن الجزائري والعدالة البيئية في شمال أفريقيا. عمل سابقاً في War on Want و Global Justice Now و Platform London على قضايا المنوال الاستخراجي، الموارد، الأرض والسيادة الغذائية، بالإضافة إلى العدالة المناخية والبيئية والتجارية. وهو مؤلف ومحرر لكتابين: الكفاح من أجل ديمقراطية الطاقة في المغرب العربي، والثورة القادمة إلى شمال إفريقيا، الكفاح من أجل العدالة المناخية. كما ساهم أيضاً في كتابة فصول من كتاب أصوات التحرير فرانس فانون، وموسوعة بلغراف الإمبريالية ومناهضة الإمبريالية. ظهرت كتابته الأخرى في New Internationalist، Counterpunch، Middle East Eye، The Guardian، Homeland، أكيد ما حنسميهم كلهم، Roar Magazine، Dialect، والمرصد العربي، والمرصد العربي للحقوق الاقتصادية والاجتماعية. المتحدثة الثالثة هي هاجر الخمليشي، وهي خبيرة في الاستدامة وناشطة في المناخ. لديها أكثر من 15 عاماً من الخبرة في عملية المياه وإدارة المسؤولية الاجتماعية لشراكة. لديها خبرة كمان واسعة في رفع مستوى الوعي بين كبار صانعي القرار على مستويين المحلي والدولي، وأيضاً تعمل في طليعة العمل المناخي وترسيخ أهداف التنمية المستدامة. اعتباراً من يوليو 2021 تم تعيينها كمديرة تنفيذية لمؤسسة دار المناخ المتوسطة لدعم الحكومات المحلية في منطقة البحر الأبيض المتوسط في تنفيذ أجندة العمل المناخي. بالإضافة كمان هاجر إلى ذلك تحافظ هاجر على دور نشط في المجتمع المدني وتنميته، حيث ساهمت لتزال ولا تزال تشارك في تطوير الشبكات الوطنية والإقليمية لرصد السياسات والترافع بشأن المناخ والتنمية المستدامة على مستويين طبعاً المحلي والإقليمي، وبما ذلك في الائتلاف المغربي للمناخ والتنمية المستدامة وشبكة العمل المناخي للعالم العربي. رح يكون اليوم النقاش أكيد مفتوح، أسئلة أكيد، وكمان منشجع الجميع المشاركين معنا اللي عم يحضرونا يسألوا أسئلتهم تحت بال chat box، بال Q&A box. يمكن أول سؤال نرجع لك لك حمزة، لما بنقول انتقال يعني شو مقصود اليوم بالانتقال البيئي العادل في هذا السياق العربي، وكيف يمكننا برأيك الدفاع عنه والتوعية طبعا بشأنه؟ وهذا السؤال بينسأل لثلاثة، بس رح نبلش معك حمزة، تفضل. أولا شكرا على الدعوة، أنا سعيد بالمشاركة في هذا النقاش المهم. قبل ما أجاوب مباشرة على السؤال يا سارين، أظن أنه يجب علينا أولا القول أنه غالبا ما تكون معظم النقاشات والتحليلات المقدمة للتصدي للأزمة البيئية والمناخية سواء في منطقتنا أو خارجها ضيقة الأفق والمنظور، نيوليبرالية، معتمدة على اقتصاد السوق وتقدم حلولا تأتي دائما من الفوق إلى الأعلى، معناها top bottom approach، وتركز ضمنيا على الحفاظ على البنى الإمبريالية والعنصرية والباتريركية للنظام الرأسمالي الحالي. وعلى هذه الخلفية التي تتجاهل مسائل السلطة ومسائل العدالة، أتى أو ظهر مفهوم الانتقال العادل بصفته إطار عمل يضع العدالة في القلب من النقاش. كما قلت في مقدمة هذا ال webinar، هذا المفهوم يجد جذوره في الولايات المتحدة في السبعينات من القرن الماضي، عندما ظهرت تحالفات جديدة وغير مسبوقة ما بين الحركات العمالية والحركات البيئية والشعوب الأصلية للنضال من أجل عدالة بيئية في سياق مواجهة الصناعات الملوثة الكيميائية والتدميرية. وقد اكتسب هذا المفهوم شعبية بما هو إطار قوي قادر على التعبير عن مطالب الحركات العمالية والحركات البيئية في علاقة بالنزاعات البيئية، وتوحيد مختلف أشكال المقاومات، وخاصة مقاومة النموذج الاقتصادي والسياسي المدمر للبيئة، المستغل للعمال، وخصوصا الفئات الأكثر تهميشا. نحن حاليا نعرف أن النظام الاقتصادي الحالي يقوض أنظمة بقاء الحياة على الكوكب وسينهار لا محالة. لذلك بات الانتقال أمرا محتوما، ولكن مسألة العدالة ليست كذلك. أنا في رأيي يمثل الانتقال العادل إطارا لتحول إلى اقتصاد مستدام بيئيا ومنصف لجميع أعضائه، ويعني هذا الانتقال انتقال من نظام اقتصادي مبني على استخراج مفرط للموارد وعلى استغلال وحشي للعمال إلى نظام مهيكل على الأحرى حول استرجاع وإحياء مجالات الحياة والحقوق والكرامة للناس. وبطبيعة الحال ككل مفهوم أو إطار هناك عدة تأويلات للانتقال العادل، وخاصة في خضم محاولات الشركات المتعددة الجنسيات والنخب العالمية الالتفاف حول هذا المفهوم، تخفيف مغزاها السياسي القوي وحتى إفراغه من محتواه. لذلك أنا أرى أن التأويل الجذري للانتقال العادل يجب أن يرى أن التدمير البيئي والاستخراج الرأسمالي والعنف الإمبريالي والتفاوتات الاجتماعية والاستغلال والتهميش هي آثار متزامنة لنظام عالمي واحد يجب تغييره، مع أخذ مسائل الطبقة والعرق والجندر والتاريخ الاستعماري بعين الاعتبار. بطريقة أخرى، الحلول التي تحاول معالجة بعد واحد، مثلا الكارثة البيئية أو الأزمة المناخية، بمعزل عن الهياكل السياسية والاقتصادية والثقافية التي أدت إلى ظهورها، ستظل حتما حلولا زائفة أو شبه حلول. لذلك أظن أن التغير أو التحول أو الانتقال الأخضر والعادل يجب أن يغير بشكل أساسي نظامنا الاقتصادي العالمي الذي لا يصلح لا على المستوى الاجتماعي ولا على المستوى البيئي ولا على المستوى البيولوجي، مثلما كشفته جائحة كورونا أو جائحة كوفيد 19. وعليه كذلك أن ينهي تلك العلاقات الاستعمارية التي ما زالت تستعبد الشعوب. ويجب دائما أن نتساءل: من يمتلك ماذا؟ من يفعل ماذا؟ من يحصل على ماذا؟ من يفوز ومن يخسر؟ ومصالح من تأتي في المراتب الأولى؟ لذلك يستلزم الكفاح من أجل العدالة المناخية والانتقال العادل أخذ المسؤوليات ونقاط الضعف المتفاوتة، أولا على مستويات بين بلدان الشمال وبلدان الجنوب، وكذلك لحد ما بين دول الجنوب. مثلا في منطقتنا هناك تفاوت كبير ما بين دول الخليج ودول أخرى كتونس واليمن، وكذلك في داخل البلد بحد ذاته ما بين الشرائح والطبقات المختلفة. لذلك مسألة الديون البيئية والمناخية مهمة، يجب أن تدفع إلى الجنوب العالمي، وخصوصا البلدان الأكثر فقرا التي باتت أكثر تضررا من تغيرات المناخ. والانتقال العادل مثلا، أعطي أمثلة في منطقتنا، أنا أفضل أن نتكلم على انتقالات عادلة، لأن هذه الانتقالات ستأخذ أشكالا متباينة حسب الأمكنة. مثلا ما قد يناسب أوروبا ليس بالضرورة قابلا للتطبيق في المنطقة العربية أو في قارة مثل القارة الأفريقية. ما قد يلائم مصر قد يكون غير ذلك في لبنان، وما قد يناسب المناطق الحضرية في المغرب الأقصى قد لا يكون جيدا في المناطق القروية لهذه البلد. مثلا انتقال في بلد غني بالمحروقات الأحفورية كالجزائر والعراق والسعودية سيكون بالضرورة مغايرا في بلد مفتقر إليها. لذلك يجب أن نتخيل ونتبنى مقاربات غير مركزية استنادا لمعرفة السكان وتجاربهم المحلية بنفسها. أختم فقط بهذا الشيء أسارين. أنا أظن أن مسألة الانتقال العادل وخاصة في منطقتنا مربوطة بمسألة الديمقراطية. بعبارة أخرى يجب أن نسأل من يتحكم ويستفيد من استعمال المجتمع لموارده. في معظم بلدان منطقتنا هي أنظمة ديكتاتورية عسكرية متسلطة، نخب نهابة وفاسدة، بالإضافة إلى شركات متعددة الجنسيات تستفيد من ذلك. لذلك النضال من أجل انتقال عادل وعدالة مناخية يجب أن يكون منسجما في رأيي مع المطالب الثورية للانتفاضات العربية في موجتيها، في 2010 2011 وبعدين 2018 2019، وهي مطالب السيادة الشعبية والحرية والعدالة الاجتماعية. وآخر نقطة هي حقوق العمال، لأنه مفهوم الانتقال العادل تشكل جزئيا على يد الحركات العمالية. لذلك مسألة العمل اللائق يجب أن يكون في قلب أي خطاب أو أي حلول نقترحها بخصوص هذا المفهوم، وخاصة أن المنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا والمنطقة العربية هي من الأسوأ في العالم بما يخص حقوق العمال. هناك بطالة كبيرة وخاصة بين الشباب، نسب كبيرة تشتغل في القطاع الغير الرسمي. إذا أضف إلى ذلك تلك الانتهاكات التي نراها في حقوق العمال المهاجرين في دول الخليج. أنتهي هنا، شكرا. شكرا لك حمزة، بفتكر أنت هلا فتحت الموضوع بهذا السياق، ورح أعطي مجال لزينة كصحفية وكشغلك على الأرض، يمكن تعطينا أكثر على شو يعني انتقال عادل بشغلكم أنتم كصحفيين أولاً، ويمكن ثانياً يعني ما مدى وعي الرأي العام وقت عم نحكي عن ما يتعلق بقضايا البيئة. تفضلي زينة. تمام، شكرا سيرين، شكرا للشبكة وللمبادرة. رح انطلق من نقطة انحكت لها علاقة بموضوع قديش، يعني موضوع عم نحكي انتقالات عادلة وليس انتقال عادل، لأنه فعلا هذا الشيء كثير بنشوفه. كون أنا بشتغل بعملي صحفي على المواضيع البيئية، وبنفس الوقت أنا يعني على اطلاع واسع كثير شغلات عم تنكتب بالوطن العربي، فبنشوف فعلا انه الموضوع كثير مختلف حسب البلد. يمكن ما في وعي لفكرة، يعني كمصطلح خلينا نقول انتقال عادل، اكيد هو يمكن ما كثير مصطلح شائع بالمنطقة، لكن لما عم نحكي على الارض وعلى ممارسات اكيد في اهتمام فيه وفي تساؤلات. يعني الناس بتسأل إنه طيب نحن عندنا مشاكل جفاف، كيف بدنا نواجه هي المشاكل؟ إذا أنا عندي طرق ري قديمة، طب ما حدا عم بيساعدني إني أنا أروح لطرق ري جديدة مثلا. هي أسئلة بنسمعها كثير من المزارعين. طب إذا بدنا نروح لطرق ري جديدة، هل يا ترى هي حتكون عادلة بالنسبة لنا؟ هل هي حتضرنا أو ما حتضرنا؟ طب إذا بدنا نروح مثلا لطاقة نظيفة، عم بينحكى بطاقة نظيفة، طب كيف بدنا نروح؟ مين بده يساعدنا إنه نحن نروح لهي الإجراءات؟ فأكيد بنشوف عند الناس إنه هي في وعي نوعا ما إنه في أكيد هي المشاكل البيئية اللي عم نواجهها، بجوز ما يكون في وعي بكل هي المصطلحات اللي نحن عم نحكيها، بس هو وعي بالمشاكل البيئية أكيد موجود. لكن أكيد في قلق إنه نحن كيف بدنا نواجه المشاكل، مين بده يساعدنا، لأنه عم نشوف إنه لهلا بأغلب البلدان العربية ما في سياسات واضحة لكيف بدنا نواجه هي المشاكل. طيب بلش يكون في وعي، بنعرف إنه عندنا جفاف، بنعرف إنه عندنا مشاكل طاقة، وهذا الشيء ببعض البلدان هو عم بيجي جنبا إلى جنب مع الحروب، مع النزاعات، مع كل هاي الأشياء مع بعضها. في هذا الوعي خلينا نقول لدرجة ما، بس تمام كيف بدنا نواجهه لهلا ما في شيء واضح، ما بنقدر نقول يعني لا في سياسات لا في قوانين، حتى إذا في قوانين فهي ما لها مفعلة بالشكل الكافي، ما في خطط واضحة إنه نحن كيف بدنا نعمل هذا الانتقال، ما في أرقام، ما في بيانات. يعني مثلا إذا عم نحكي فرضا على ناس هاجروا بسبب الجفاف منطقة لمنطقة، كثير صعب أحيانا نلاقي رقم إنه قديش عدد السكان طيب اللي طلعوا من هي المنطقة راحوا على منطقة ثانية. إذا أنت ما عندك رقم، طب كيف بدك تعرفي إنه هي المجموعة البشرية كيف بدك تساعديها، هي لوين راحت لحتى أنت تعرفي إذا عم تعملي إجراء معين إنه أنت كيف مثلا بدها ترجع لمناطقها. إذا عم نحكي على ممارسات عادلة إنه نحن نقدر نرجعهم لمناطقهم إذا انحلت فرضا مشكلة الجفاف أو مشكلة المياه، ففيك تقيسي على هذه البيانات. كثير صعب الحصول عليها. هذا الشيء يعني بنواجهه بعملنا اليومي، ما عم بحكي طبعا بس بسوريا، بأغلب البلدان العربية أغلب المواد اللي بتنشر كلها تقديرات. يعني بتلاقي مثلا رئيس مجلس محلي أو بلدية هو عم بيقدر شيء معين، حتى بتلاقي بوزارات، بهيئات، بأبحاث، في كثير شغلات هي عبارة عن تقديرات. لما ما عندنا أرقام واضحة وبالتالي كثير صعب إنه نحن نروح لخطط واضحة، وبالتالي صعب إنه أكيد نحكي عن انتقال عادل إذا ما بنعرف مين هي الفئات المتأثرة من المشاكل المناخية اللي نحن عم نواجهها كل يوم. شكرا زينة. أكيد رح نرجع على موضوع النزاعات وقد كيف بيأثروا كمان على كون أنه بدنا يكون في إنتاج معرفي والبيانات، بس رح ننتقل على هاجر. ككونك وبشغلك اشتغلتوا على مع المنظمات غير الحكومية، يعني كيف فينا اليوم نبني ائتلافات إذا عم نحكي على الانتقال العادل والبيئة في المنطقة، وإذا فيك تعطينا أمثلة من تجربتك. تفضلي هاجر. شكرا، شكرا سارين. وحقيقة تتراوح مشاركة منظمات المجتمع المدني من استشارات، بناء توافقات وإجماع، إلى مستويات أخرى كمستويات الشراكات وتقييم وإدارة هذا الانتقال اللي نسميه الانتقال الأخضر أو الانتقال المناخي أو الطاقي أو البيئي. أولاً يجب أن توفر المؤسسات آليات لمنظمات المجتمع المدني والشباب للمشاركة في المداولات حول السياسات وللمساعدة في توجيه وتحديد الأولويات في مثل هذه المناقشات. على وجه الخصوص يجب أن يشارك الشباب ليس فقط مع الحكومات في صنع السياسات، ولكن في جميع جوانب المجتمع، مما يمهد الطريق لمشاركتهم المستمرة طوال مرحلة البلوغ. فكان أحد التحديات الرئيسية التي تواجه منظمات المجتمع المدني في المنطقة العربية هو الوضع السياسي الحالي في العديد من البلدان، ومما يجعل الخروج الكامل منه صعبا للغاية. فالتحدي الآخر أيضا هو جمع النشطاء من عدة دول لمناقشة المواضيع الإقليمية والاتفاق عليها باستخدام أدوات عبر الإنترنت أو التواصل الاجتماعي، فهذا ليس شيئا بالهين. علاوة على ذلك هناك حاجة إلى قدر كبير من بناء القدرات والتدريب داخل منظمات المجتمع المدني الإقليمية والجهوية والوطنية للمساعدة في إدارة الأمور بشكل أكثر كفاءة. ومع ذلك لازالت تتفاجأ الحكومات العربية بمشاركة منظمات المجتمع المدني العربية في الحركة العالمية وفي الشبكات العالمية ضد تغير المناخ، ويبقى البعض حذرا ويقظا لهذه المشاركات. لذلك نعمل جميعا على بناء علاقة ثقة معهم فقط لتيسير نشاط فعال. فهناك مستويات عديدة لتيسير هذا النشاط، وهذا هو ما نسميه بعملية التشبيك. فأكيد القوة تكمن قوة العمل الجماعي الجمعوي أو الجماعي في قوة تأثيره تكمن في قدرته على التعبئة، على قدرة. فمدى كبرت قدرته على التعبئة يكبر تكبر قدرة تأثيره على المستويات المحلية والدولية، ولكن ذلك لا يتساوم مع وجود أيضا تعبئة فكرية ووجود منظمات من المجتمع المدني التي لها تشتغل على narratives، على ال على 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 ال narratives الخاصة بالنشاط في العالم العربي، والتي تعبر على المستويات المحلية والوطنية والإقليمية. فبداية أكيد الاشتغال على المستويات المحلية هو أكثر سهولة، لأن هناك تعبئة المجتمع المدني المحلي، وبعدها لحدوث تأثير على المستوى الوطني والسياسات الوطنية أو القومية، فلا بد أن تتجمع وتتضافر جهود هذه المجتمعات، هذه الجمعيات أو المنظمات الغير حكومية، لكي تبرز صوتا واحدا من أجل العدالة المناخية أو العدالة البيئية. وكيف ذلك؟ وذلك يستسهل بخلق ائتلافات أو شبكات على المستوى الوطني، وهذا ما اشتغلنا عليه أيضا كائتلاف مغربي للمناخ والتنمية المستدامة بالمغرب، حيث اجتمع أكثر من 800 جمعية بيئية لخلق هذه الكتلة وخلق صوت واحد. أكيد كان هذا الصوت لم يكن لديه استقبال مباشر وحيني من قبل الحكومة، فكانت هناك تحديات، فقد كان علينا كسب رهان ال credibility أو الثقة. فلكسب هذه ال credibility والثقة كان علينا الاشتغال على موقف موحد وعلى شفافية في إصدار هذه المواقف. فأكيد هذا ما جرنا إلى أو جرني أنا شخصيا أيضا إلى العمل مع المؤسسات الغير الحكومية والتي معاهد البحوثات أو think tanks، والتي هي أنا بالنسبة لنا هي داعم رسمي، داعم حقيقي ورسمي للائتلافات وللشبكات المجتمعات المدنية، لأنها تساعدها على توفير هذه الحلقة الفكرية لتطوير هذاك ال narrative والموقف العام. أكيد تجربة الائتلاف المغربي من أجل المناخ والتنمية المستدامة بالمغرب كانت تجربة ناجحة، لأنه الآن هو الناطق الرسمي والمستشار، وهو الناطق الرسمي أو ممثل المجتمع المدني بالمغرب في كل القضايا البيئية وقضايا المناخ والتنمية المستدامة. غيره كانت التجربة الشبابية. التجربة الشبابية وهي شبكة الشباب من أجل المناخ ومن أجل شبكة الشباب المتوسطي من أجل المناخ، فكانت خبرة شبابية محضة والتي انبثقت من نفس المنظور، ولكن كان لها تداعيات أكبر وتحديات أكبر أيضا. فالتداعيات لأن في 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 مغامرة التشبيك الدولي، يعني كانت شبكة تمثل حركات وجمعيات من 22 دولة من شمال وجنوب البحر الأبيض المتوسط، لديها تداعيات كبيرة، حيث جلبت الانتباه لصانعي القرار، جلبت انتباه أيضا بعض الحكومات الوطنية في كلتا في ضفتي البحر الأبيض المتوسط. ولكن وكان هناك نجاحات في الاستشارات في السياسات ما بين دول الجنوب البحر الأبيض المتوسط، يعني البلدان العربية، والسياسات سياسات الاتحاد الأوروبي. ولكن كان هناك تحديات كبرى، يعني التحديات الكبرى وهي وجود خطوط اتصال عالمية سريعة، لأن كان يجب استخدام وسائل التواصل الاجتماعي بكثرة، ويجب أصلا الحرص على جمع هذول الشباب للمشاركة، جمع هذا الشباب لدعم مشاركتهم ولدعم هذه الخبرات، وأيضا تكوين آليات لتمكن من إشراك الخبرات كشبكة معينة. فأكيد المشاركة في وسائل التواصل الاجتماعي هي تبني تساعد في بناء الدعم وإنشاء شبكة من الشركاء أيضا لقضايا مهمة. لذلك لديها القدرة على أن تكون داخل النظم السياسية والقانونية. ولكن تعمل إذا استخدمت بشكل فعال لديها القدرة على الضغط والتأثير على الحكومات، وتوفر أدوات التواصل الاجتماعي هذه لأشخاص فرصة لاكتساب منظور حول القضايا في دول أخرى، وتسمح للأشخاص بالمشاركة في وسائل الاتصال التي ينظر إليها غالبا على أنها مسيطر عليها من قبل وسائل الإعلام السائدة أو النخبة. ولكن كان من المهم جدا أن تنشر الحركات البيئية أو المناخية الرسالة الصحيحة وتصل إلى الفئات المستهدفة وتفهم مستويات التطور لنشطاء وسائل التواصل الاجتماعي. الخطر الذي بقي هو كان هناك خطر في أن النشاط عبر الإنترنت يمكن أن يبطئ الحركات نتيجة لفقدان الاهتمام، لأن من المهم أن نفهم أنه في حين أن الشباب قد يمتلكون المهارات اللازمة لإشراك أنفسهم في مثل هذه الأشكال من النشاطات على وسائل التواصل الاجتماعي، فمن الضروري أيضا استخدامها من أجل فعالية أكثر. ولكن التواصل الحقيقي والاجتماعات المرئية لديها قدرة تأثير أكبر. لذلك وغيرها من الشبكات الأخرى. غير ذلك يمكن منظمات المجتمع المدني أن تجد قوتها داخل الحكومات المحلية والإقليمية أولاً، والتي تركز على الاستراتيجيات القائمة على مجالاتها الترابية أو منطقتها خاصة، والبناء على نقاط القوة في أراضيها من أجل تحويل هذه التحديات إلى فرص. فإن النهج المحلي هو أمر بالغ الأهمية، والسلطات المحلية والإقليمية والمجتمع المدني هم الذين يعرفون بشكل أفضل احتياجات أراضيهم للتعامل مع نقاط ضعفهم وتطوير الأدوات اللازمة لتنفيذ خرائط الطريق الخاصة بهم. فالتحولات التحول يجب أن يبدأ أكيد من ال grassroot، من الأرض ومن المجتمع المحلي الميداني ومن الشباب. لكن أعتقد أن كتلة حرجة من الحركات الناشطة يمكن أن تشق طريقا جديدا للأمام ليتبعه الآخرون بالطبع، وسيتطلب ذلك كل أولئك الذين هم على استعداد لتجاوز قراءة ما هو على وسائل التواصل الاجتماعي والمضي قدما لقيادة هذا التغيير. okay، شكرا هاجر. رح نرجع اكيد عن هذه المواضيع، بس بدنا ننتقل يمكن لحمزة وشغلك بالسياسات العامة، خاصة انه كيف فينا اليوم نتناول او تتناول هالسياسات العامة العربية القضايا البيئية، واكيد هاجر حكيت عنه وحنرجع لها كمان. وما هي التحديات التي انه هلا عم نواجهها، خاصة التحديات الرئيسية التي تواجه ادماجها في عملية صناعة السياسات. تفضل حمزة. شكرا. سامعيني؟ سامعيني جيد؟ سامعينك جيد. okay. جدا. okay. هو أظن أنه أولا يجب أن نطرح السؤال أمام هذه الأزمات البيئية والمناخية التي تعيشها شعوب المنطقة وشعوب أخرى، وخاصة في بلدان الجنوب. يجب أن نطرح السؤال: من الذي يصيغ الخطاب حول التصدي لهذه الأزمات؟ هذا سؤال مهم يجب أن نبدأ به. ومن يهيمن على إنتاج المعرفة من دراسات ومن تحاليل حول هذه المسائل؟ هو لو تعمل تقصي حول العالم تجد أنه نفس القوى ونفس النخب ونفس السلط الشارهة التي سببت تغيرات المناخ من الأول تسعى لحماية مصالحها الخاصة والاستفادة من الأزمة. مثلا نرى أن المؤسسات المالية العالمية كالبنك العالمي وصندوق النقد الدولي نراها تعكف على وضع تصورات عن الحاجة إلى انتقال مناخي أو انتقال بيئي، ولكن تصوراتها هي تصورات بانتقال رأسمالي تقوده الشركات في أغلب الأحيان، وليست تصورات يخطط لها أو تقودها المجتمعات المحلية أو الشعوب العاملة أو في خدمة مصالحها. وفي هذا السياق نجد أن أصوات المجتمع المدني والحركات الاجتماعية لا تجد آذانا صاغية عندما يتعلق الأمر بعواقب هذا الانتقال والحاجة إلى بناء بدائل عادلة وديمقراطية وشفافة. على النقيض من ذلك، فهذه المؤسسات المالية العالمية بما فيها وكالة التنمية الألمانية GIZ، ال USAID، وكالة التنمية الفرنسية AFD، ومختلف هيئات الاتحاد الأوروبي تتحدث بوضوح وبصوت مسموع في منطقتنا، تنظم الفعاليات، تنشر الدراسات بكل اللغات بما فيها اللغة العربية، ونجدها تنادي بخطط عمل عاجلة وتطالب بالمزيد من الطاقات المتجددة. ونظرا لنقص البدائل المطروحة من حكوماتنا أو حكومات بلدان المنطقة، تبدو مواقفهم جذرية، ومع ذلك فهذه المؤسسات منحازة طبقيا لذوي السلطة وذوي المال على النطاق العالمي والنطاق الإقليمي والنطاق الوطني. تحليلاتها ضيقة كما قلت، لا تشمل مسائل العدالة تماما، لا تشمل مسائل السلطة والتاريخ الاستعماري، حلولها قائمة على السوق، تتخذ نهجا هرميا من الأعلى إلى الأسفل، وعادة ما تمكن الشركات وتعطيهم سلطة أكبر دون معالجة الأسباب الجذرية للأزمات البيئية والمناخية. ورؤيتهم المستقبلية مبنية على مزيد من الخصخصة، خصخصة المياه، خصخصة الأراضي، خصخصة الموارد، خصخصة الطاقة، وحتى خصخصة الغلاف الجوي. معناها نسمع بخصخصة بتجارة الكربون. وهذا الدفع نحو الخصخصة ليس فقط توجه في منطقتنا، ولكن كما قلت هو توجه عالمي. نرى أن كل البلدان في منطقتنا تتوجه ذلك، ولكن بمستويات مختلفة. مثلا المغرب الأقصى متقدم جدا في هذا الميدان، معناها خصخصة الطاقات وخصخصة كل شيء. تونس كذلك تمشي في هذا المسار. حاليا في تونس هناك ضغوط كثيرة لتحفيز، لإعطاء تحفيزات للمستثمرين للتحكم في الطاقات الخضراء أو الطاقات المتجددة بما فيها للتصدير. وتسمح القوانين التونسية حاليا باستعمال الأراضي الزراعية من أجل بناء مشاريع الطاقات المتجددة في بلد يعاني من تبعية غذائية حادة رأيناها أثناء جائحة الكوفيد، وحاليا في الحرب الروسية على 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 أوكرانيا، لأنه تونس تعتمد على استيراد الحبوب كثير من أوكرانيا. لذلك لما نرى هذه التطورات نسأل الطاقة من أجل ماذا ولمن؟ ومن أجل من؟ معناها من يستغل، من يستفيد من هذه الطاقات المتجددة؟ من يستفيد من هذا الانتقال الطاقي والاستيلاء على الأراضي وعلى الموارد الحيوية كالمياه؟ شيء آخر أرى أنه مهم لما نتكلم حول السياسات للتصدي للأزمات البيئية والأزمات المناخية في منطقتنا هي مسألة العسكرة ورؤية الأشياء من زاوية الأمن، لأنه الكثير من الناس يطرحون مصطلح آخر وهو الأمن المناخي. أنا أظن أن يجب علينا تفادي خطابات العسكرة وخطابات الأمن المناخي، لأنه هذه لن تستجيب للأزمات البيئية والمناخية. الإجراءات التي تستعمل في هذه الإطارات، إطارات العسكرة والأمن المناخي، ستستعمل ضد اللاجئين المناخيين أو غيرهم، تستعمل ضد المناضلين البيئيين، وتستعمل ضد المفقرين والمهمشين. أظن أنه التصدي لقضايا المناخ يجب أن يكون من زاوية العدالة، من منظور العدالة، وليس من منظور الأمن، وخاصة أن منطقتنا مخبر لتجريب كل أنواع الأسلحة والعسكرة والرقابة. المزيد من الدبابات والبنادق والجدران وجدران أعلى وحدود أكثر عسكرة هي إجراءات لن تحل الأزمة المناخية. في أفضل الأحوال ستسمح للأغنياء بالبقاء في أوضاعهم المريحة مع تحميل الآخرين عبء الجمود في التعامل مع الأزمات. شكرا حمزة. رح ناخذ سؤالين من الجمهور. أول سؤال يعني عن النزاعات، يمكن هون زينة طبعا فيك تجاوبي. تسبب الحروب بالكوارث البيئية وعدم القدرة على تحقيق الاستدامة، ما هي متطلبات تفعيل الحفاظ على البيئة والماء والحلول البديلة في بلد يعاني من الحرب والفقر وأسواء كارثة إنسانية مثل اليمن وطبعا سوريا والعراق؟ والسؤال الثاني كمان على موضوع النزاعات، ما هي ضمانات إنجاح السياسات البيئية في مناطق الصراعات المسلحة وعدم الاستقرار، خاصة الناتجة عن الانقسامات السياسية الخادة كما هو الحال في بعض الدول مثل ليبيا واليمن وسوريا؟ زينة تفضلي. تمام. هلا مثل ما حكينا عن موضوع النزاعات، واكيد كثير عم بيأثر على البيئة، يعني بنشوف تأثيرات. عم نحكي مثلا تربة ما عاد صالحة للزراعة، مخلفات حرب، عم نحكي على طاقة ما هي ما عاد موجودة، يعني هذا الشيء مثلا بنشوفه بسوريا، بالعراق، باليمن، صار في صعوبات بالحصول على الطاقة، وبالتالي انه انت تقدري مثلا تعملي سياسات زراعية ناجحة. في مشاكل المياه اللي هي اساسا موجودة وعم تتفاقم كمان بسبب النزاعات. هلا النقطة اللي كثير مهمة انه النزاعات هي عم تسمح بوجود هيك خلينا نسميه فلتان امني هو على كل المستويات، وهذا الشيء عم ينطبق على البيئة. يعني عم نشوف انه وقت يكون في نزاعات، اذا كان هو اساسا في قوانين فهي ما عاد عم تطبق، صار في صعوبة بتطبيقها. بنشوف مثلا ببلد مثل لبنان، بسبب الوضع الاقتصادي الهش حاليا بلبنان، فالرقابه البيئية مثلا على موضوع قطع الاشجار هو ما عاد كثير سهلة، لانه ما في وقود، ما قدرانه حتى المراقبين البيئيين مو قدرانين يحركوا سياراتهم لحتى يروحوا يشوفوا مثلا الاحراج لما هي عم بيصير عليها تعديات. فنحن هون عم نحكي على عدة مستويات من الأزمات. الضروري هو كثير هو وجود قوانين، يعني وضع قوانين إذا هي ما كانت موجودة، أو تفعيل تطبيق هي القوانين وتخصيص موارد لإمكانية تطبيق القوانين البيئية، لأنه هي كثير أساس لحتى نحن نقدر نوصل يعني لحل المشكلات البيئية. بدنا نعطي أولوية للمواضيع البيئية، لأنه للأسف هلا المواضيع البيئية بمعظم البلدان العربية هي ما لها أولوية، رغم إنه نحن كثير بنلمس نتائجها. ما بنشوف أولوية لموضوع إنه نحن نعالج مشاكل المياه، رغم إنه هلا يعني واحدة من أخطر المشاكل بالعالم العربي بالعالم كله هي موضوع شح المياه. بس ما في أي اهتمام، ما في اهتمام نقول إنه طب نحن عندنا سياسات زراعية خاطئة، تعالوا نشوف كيف بدنا نحن مثلا نخفف الري بالغمر ببعض المحلات اللي هي ما في داعي نهدر كل هي كميات المياه. ما في يعني ما في خطط واضحة، وبنفس الوقت ما في قوانين، حتى لو في خطط القوانين ما عم تتفعل. فضروري كثير نفعل القوانين، ضروري كثير نفعل الرقابة البيئية. حتى مفهوم الرقابة البيئية هو ما كثير موجود ببلداننا، يعني تقولي يعني العالم تقول شو يعني رقابه بيئية، شو يعني مراقب بيئي، ما كثير موجود هذا الشيء، لانه اساسا يعني عندك سلسلة مشاكل، هي في فلتان امني على كل المستويات، ودائما البيئة هي عم تجي باخر اخر سلم الاولويات. فهذا الشيء كثير مهم. موضوع تفعيل دور المجتمع المدني، كمان المجتمع المدني البيئي ببلداننا العربية هو كثير ضعيف، قليل ما نسمع يعني عن خلينا نقول منظمات بيئية او مبادرات بيئية. يمكن ببعض البلدان هي تكون اكثر، بجوز اذا رحنا على بلدان المغرب العربي مثلا نلاقيها أكثر من بلدان ثانية، لكن بشكل عام ما كثير في مبادرات بيئية، وبالتالي نحن المجتمع المدني ما عم بياخذ أي دور، لا بالرصد، لا بأنه يشوف الانتهاكات اللي عم بتصير، لا بأنه ياخذ آراء الناس ومصالحهم، إنه هن شو الشيء اللي هو بصب بمصلحتهم لما عم نحكي على موضوع تطبيق سياسات بيئية معينة. فهذا الشيء كمان كله لازم يكون مفعل، مأخوذ بعين الاعتبار. المجتمع المدني القوي اللي هو قادر عن جد إنه هو يفعل سياسات ويساعد بتطبيق سياسات وبالرقابة على تطبيق هي السياسات. فكمان هذا موضوع المجتمع المدني. مبدئيا هدول النقط اللي عندي. okay، رح ارجع نرجع ناخذ كم اسئلة لانه في جمهور في كذا اسئلة عم تحصل. فيمكن هون سليم عم يسال سؤال: كيف يمكن ان نحقق تحول طاقوي وبيئي عادل؟ وتجاربنا في المنطقة تشمل نسبه كبيرة من الاستغلال السلطوي للموارد. والسؤال الثاني: كيف يمكن أن يلعب المجتمع المدني أدوار في مستقبل التحول العادل؟ هاجر، وبعدين نعطي مجال كمان لحمزة. تفضلي هاجر. شكرا. ممكن تعيدي السؤال، آخر فقرة من السؤال من فضلك سيرين؟ كيف يمكن أن يلعب المجتمع المدني أدوار في مستقبل التحول العادل؟ هو حقيقة هي العملية ليست بالهينة، لازم هي عملية، هي عملية نفس طويل. فيجب أن يكون هناك تعبئة المجتمع المدني ويكون منتظر أنه سوف يبذل الكثير من الطاقة والكثير من الجهد لكي يصل إلى حلول على المستوى المدى المتوسط أو البعيد. فهذه كلها ليست بمعارك التي نجتاحها ونربحها على المدى القصير جدا. ما ممكن أن أشاركه معكم؟ كان هناك ما قمنا به على المستوى المحلي بالمغرب، وهو على مستوى المرصد لحماية البيئة والمآثر التاريخية. فقد أنشأنا هذه الجمعية، واللي هي عبارة عن شبكة من جمعيات مجتمع مدني وأحزاب، تمثيليات أحزاب سياسية، نقابات، جمعيات مهنية، جمعيات مهندسين، جمعيات محاميين، جمعيات المنعشين العقاريين وما إليه، والكشافة. فما قمنا به، كانت هذه الجمعية أو هذه المؤسسة كمؤسسة مجتمع مدني مستقلة، كان خصصنا كعمل موحد، وهو عمل الرصد، أن نرصد كل ما هو اختراقات بيئية والسياسات العمومية المحلية، ومنها أيضا ما يجوب فيها من تحول طاقي وبيئي وتنمية مستدامة. فما كان لدينا إلا أن نشتغل سويا، بحيث أننا دربنا مجموعة من الشباب وسميناهم شبكة الراصدين البيئيين. فكانوا هؤلاء الشباب يرصدون كل ما يرونه على المستوى الميداني. وهناك على مستوى آخر مجموعات عمل والتي ترصد ما يقدم وما يحضر من استراتيجيات ومن سياسات محلية وبرامج. وهناك من وهناك أيضا فتحنا مجال ما سميناه ألو إيكو، وهو خط ساخن المجتمع، فهذا 100% تابع المجتمع المدني، خط ساخن لاستقبال جميع الشكايات وآراء المواطنين الذين لديهم شكاية. فأصبحت هذه الخلية خلية نحل متكاملة العمل، وكل شيء يجب في ثاني، في كل واحد، كل شيء يجب في الثاني، لكي يصب على أنه في هناك ترافع، هناك عملية ترافع أو مناصرة مكتملة التي تقدم لهذا المجتمع، التي تقدم للسلطات أو تقدم للحكومات المحلية. فبناء على كل هذه التنوع وهذا ال multi stakeholder approach التي قدمنا بها، فكاين فهذه الترافعات لديها وقع إيجابي ومهم لدى صناع القرار. فكان هناك تبني العديد من هذه الترافعات، العديد من هذه الطلبات، وأكيد كان منها الكثير الذي رفض أو لم يتم الانتباه إليه. ولكن المسيرة على مدى ال10 سنين أو الآن يعني 12 سنة، على مدى 12 سنة التي مرت، كانت هناك إنجازات جميلة في توثيق أو في توثيق بعض وهدم أو قفل بعض المنشآت المضرة بالبيئة. وكان هناك أيضا نجاحات من حيث إدماج الطاقات المتجددة والنجاعة الطاقية في بعض من السياسات والمشاريع المحلية الكبرى. رح آخذ سؤالين هون لحمزة. أولاً من بتير، هل هنالك أي تجارب موثقة في تحقيق انتقال عادل واستدامة بيئية ناجحة من قبل أنظمة أو مؤسسات من خارج المجال الرأسمالي؟ للأسف الشديد فإن رصيد كافة الأنظمة السياسية التي تدعي إنها مستقلة عن النظام الرأسمالي هو الرصيد طويل وعميق من الفشل في تحقيق العدالة السياسية أو البيئية. والسؤال الثاني كمان رح نرجع هيك بنجمعهم، من فاطمة، ما هي الآلية المتاحة للضغط على أصحاب القرار لمنع تسريب المخالفات المسببة لتلويث تلوث المناخ لدول العالم الثالث؟ وبرجع السؤال الثالث هيك من نكون أخذنا كل الأسئلة الموجودة، ما مدى فعالية الآليات القانونية الوطنية أو دولية في تحقيق التنمية المستدامة؟ حمزة نبلش معك ونرجع لزينة، تفضل. لن أستطيع أن أجيب على كل الأسئلة، سأحاول أن أجيب على 2 أو 3 بقدر الإمكان. أسئلة ممتازة تفتح نقاش مهم حول هذه المسائل. أنا أظن أن مسألة الاستغلال السلطوي ومسألة الديمقراطية كما قلت من الأول، أنه مسألة الانتقال العادل هي مسألة ديمقراطية، ولكن ليست مسألة ديمقراطية بصيغتها الليبرالية، معناها انتخابات وفقط، لا، ديمقراطية جذرية وتشاركية بمعنى تحكم وسيادة شعبيين على الموارد، على الثروات، على الأنظمة الاقتصادية، على الأنظمة الغذائية، معناها الطبقات العاملة، صغار الفلاحين، صغار المنتجين عندهم صوت في صياغة سياسات الموارد، في السياسات الاقتصادية والاجتماعية، لا يمكن فصلها. مثلا في نظام ديكتاتوري كالجزائر كيف يتكلم الشعب الجزائري عن انتقال طاقي نحو الطاقات المتجددة أين ثرواته تهدر وتسرق من طرف العسكر في الجزائر؟ أنا نقولها بكل صراحة. لذلك يجب طرح المسألة كمسألة سيادة وديمقراطية، وهذه سيرورة تأخذ وقت، وليست معناها لن يتم التغيير بين ليلة وضحاها. كيف يستطيع المجتمع المدني أن يضغط وأن يحقق التغيير؟ أظن أنه مهم جدا ربط الصلات بين الحركات الاجتماعية، بين الحركات العمالية والبيئية، ولصياغة خطاب وصياغة حركات تضغط من الأسفل. لأنه نتكلم مثلا، نقول دائما أن المسألة البيئية هي مسألة معناها متجاهلة تماما في المنطقة أو ثانوية، وهذا معقول لأنه طريقة طرح المسألة البيئية من الهيئات، من السلطات، مطروحة وكأنها في فراغ. يجب دائما أن تربط بمسألة العدالة الاجتماعية، مسألة العدالة الاقتصادية، مسألة الديمقراطية. إن لم تربطها بهذه الأشياء لن يمشي معك صغار منتجي الغذاء، لن يمشي معك الفلاحين، لن يمشي معك العمال. دائما يجب ربط هذه المسائل. أما بخصوص سؤال حول هناك تجارب في تحقيق انتقال عادل في بلد أو في مناطق، هناك تجارب كثيرة تبقى صغيرة، ولكن الحركات البيئية وحركات الشعوب الأصلية تبني تجارب يجب التعلم منها، تجارب متناغمة مع البيئة، تجارب متناغمة مع حقوق العمال، مع المجتمعات المحلية، يجب أن نبني منها. وكما قلت هذه سيرورة، نبدأ من المحلي ونطلع للوطني ونطلع للإقليمي والدولي. ولكن انتقال عادل لن يتحقق في ليلة أو في عام أو في عامين، هي تجارب تبنى من الأسفل، وهكذا يتم التغيير. okay زينة تفضلي. تمام. بالنسبة لموضوع يعني بحب أحكي عن موضوع فعالية الآليات والسياسات. لا، للأسف أغلبها ما عم بيكون فعال حتى لو كانت موجودة. يا إما عم نحكي عن مثلا آليات وسياسات هي غير قابلة للتطبيق، يعني أحيانا عم تكون كثير نظرية وبالتالي صعب تطبيقها، أو حتى آليات تطبيقها هي ما كثير واقعية. يعني أحيانا مثلا بنشوف مثلا إذا نحن عم نحط مراقبين بيئيين لموضوع معين، بس عم بنحطوا دول مراقبين بيئيين من نفس المجتمع المحلي، فعم بيكون يعني شفناها بأكثر من مكان إنه بده يروح مثلا هو يعمل مخالفة على حدا مثلا عم بيصطاد حيوان بري أو عم بيقطع شجرة، بس هو بيطلع قرايبه، فبصير في إشكالية. ف يعني ما عم تتاخذ كل هاي الأشياء خلينا نقول العملية اللي بتطبق بالواقع ما عم تتاخذ بعين الاعتبار لما تطبق القوانين. نجي مثلا أحيانا على سوريا بيكون في غرامات هلا يعني بعد سنين الحرب وتدهور قيمة العملة عم يكون في غرامات مضحكة. يعني أنا لما بحط غرامة على حدا عامل انتهاك بيئي مثلا 5000 ليرة أو يعني هي اللي أقل من دولار حاليا مثلا أو حتى أكثر، فما حدا مهتم بيدفع هي المخالفة. هي طبعا لما نحكي في حال إنه هو اجى طبق عليه هذا القانون وقالوا له أنت عم تعمل هذا الانتهاك بدك تدفع المخالفة. يعني كثير من القوانين هي للأسف قديمة، يعني ما عم تاخذ بعين الاعتبار الواقع البيئي هلا، موضوع شو المخالفات البيئية اللي عم بتصير هلا، شو السياسات نحن هلا بهذا الوقت 2023 لازم نطبقها. صار في كثير اشياء عم تتطور سنة عن سنة، بس للأسف أغلب القوانين بمنطقتنا هي ما عم تاخذها بعين الاعتبار، ما عم ترسم سياسات جديدة. عم نحكي مثلا هلا على مفهوم الانتقال والتحول العادل والأخضر، هذا الشيء ما بعتقد إنه هو مأخوذ بعين الاعتبار بكثير من القوانين والسياسات بمنطقتنا، لأنه هو مفهوم عم بيكون جديد وما حدا كثير عم بيهتم فيه. فهي القوانين كلها بدها تحديث، بدها عن جد انه ينقعد مع الناس، مع المجتمع المدني، يشوف انه كيف هي القوانين لازم تاخذ بعين الاعتبار مصالح الكل ومصالح البيئة طبعا اول شيء، كيف ممكن هي عن جد تطبق بالشكل الواقعي والصحيح، كيف الغرامات والمخالفات يعني عن جد تكون واقعية بحيث عن جد الناس تصير تخاف إنه هي تعمل انتهاكات بيئية يعني تصير عن جد تخاف من هي القوانين مثل ما ممكن إنه هي تخاف من قوانين ثانية. كيف عن جد نحن ممكن يكون عندنا محاكم، يعني مفهوم المحكمة البيئية ما له موجود، هل عن جد فينا نعمل عن جد محاكم بيئية تصير عن جد الناس تفكر إنه أنا لا بدي خاف اني انا اعمل هذا النوع من الانتهاك. كل هاي المفاهيم هي ما لها موجودة عندنا، وبالتالي القوانين عم بتكون حبر على ورق، خلينا نسميها، ما حدا يعني يا الناس ما أنا سمعانه فيها. يعني موضوع القوانين البيئية بكثير بلدان ما حدا سمعان فيها، انه عن جد عندنا نحن قانون بيئي، عن جد عندنا قانون بيمنع قطع الشجر مثلا، عن جد عندنا قانون بيمنع الصيد الجائر، الصيد بالديناميت، صيد الاسماك بالديناميت، ما حدا سمعان بهي القوانين. حتى الناس اللي هي عم بتخالف، حتى مثلا أنا ما عندي أجهزة تنفيذية إنه هي تنفذ العقوبات، يعني ما عندي شرطة بيئية إنه هي تروح مثلا يروح حدا يشتكي لها. هلا مثلا هاجر حكت على التجربة كثير حلوة اللي هي ألو إيكو. نادرا ما نشوف هيك تجارب إنه كيف الناس بدها تبلغ عن انتهاكات، آليات التبليغ، آليات إني أنا رحت بلغت المخفر، المخفر ما عنده آلية أصلا، ما بيعرف كيف إنه هو فرضا بده يروح لحتى يتصدى لهذا الانتهاك. فهي حلقة متكاملة كلها بدها تبدأ من السياسات ومن القوانين، من آليات التطبيق والتنفيذ. عدت أسئلة فرح أرجع جمعهم لنعطي مجال للجميع. هيفا كمان عندها سؤال: أرى من وجهة نظري أن التمويل في هذا الجانب يذهب إلى منظمات لا تملك رؤية أو خطة تنفيذ حقيقية في دعم السبل الاستدامة، بالذات في دول الفقيرة. يجب دعم الشباب والمشاريع والأفكار الشبابية التي تقدم حلول للحفاظ على البيئة وترسيخ مبادئ الأمن الغذائي. رح أعطي الكلام لهاجر وبنرجع أكيد لحمزة مع سؤال ثاني. تفضلي هاجر. ما عم نسمعك هاجر. On mute. إذا لا فينا نرجع بعدين لعندك هاجر، ما في. تمام. آسفة، كان في bug على اللابتوب، آسفة. هو أكيد ال initiatives، المبادرات الشبابية لها بكافة أنواعها لها وقع كبير على مستوى المجتمعات، يعني المجتمعي والاقتصادي البيئي والمجتمعي. الآليات تطويرها، لنكون واقعيين، فهو تكافؤ المجهودات على السياسة. هنا لازم هناك سياسة وطنية تدعم نوعا ما هذه المبادرات، خصوصا مبادرات ال green entrepreneurship، المقاولات الخضراء الشبابية، والمبادرات التعاونيات، نقول التعاونيات الخضراء وما إليه من هذه المبادرات، لأن لديها وقع كبير. ففي بعض البلدان العربية كاين هناك سياسات دعم لهذه المبادرات. ولما تكون هناك سياسة دعم زائد إلى هناك حركة ولا ديناميكية متواجدة، فهذا يسرع ال impact أو الفعل، وهناك compounding effect لهذا الموضوع. في عدم تواجدها فما ممكن أن ننصح هو التشبيك في شبكات جهوية إقليمية في هذا الموضوع. هناك منها ما يتوفر منها الكثير لتبادل الخبرات. فهذا الدعم الذي ممكن أن تحتاجه هذه المبادرات على المستوى المحلي ولا تجده، فيمكن أن تبحث عليه من خلال مبادرات إقليمية ودولية، واللي هي متواجدة كثيرا في هذه السياقات، في سياقات هذه السنين السنوات الأخيرة. هناك اهتمام و attention كبير بالغ لهذا الموضوع من هيئات مختلفة. okay، عم نجمع بعض الأسئلة. يمكن هون بنرجع في سؤال كمان لحمزة. هل موضوع الأمن الطاقة من لوري، وخصوصا الصراع المقبل بين الغرب والصين على المعادن الأساسية والضرورية لإنتاج الطاقة البديلة والنظيفة، ستطغي على موضوع الانتقال الطاقوي والطاقي العادل؟ سؤال مهم جدا، لم نتطرق إليه في نقاشنا لحد الآن، وهو مسألة الغسيل الأخضر أو ما يتم إطلاق عليه في بعض الأحيان الاستحواذ الأخضر green grabbing، أو الاستعمار الأخضر green colonialism، وخاصة في منطقتنا. أنا عندنا الاحتلال الإسرائيلي يستعمل أراضي فلسطين المحتلة لطاقات متجددة، هذا استعمار أخضر مباشرة. أراضي الجولان المحتلة كذلك، والأراضي المتنازع عليها في المغرب الصحراء الغربية، ممكن إطلاق كل هذا عليه استعمار أخضر أو استحواذ أخضر. كذلك كيفية طرح المسألة، في بعض الأحيان تطرح المسألة كأنها يجب فقط تشجير وتنظيف البيئة وعدم استعمال الأكياس البلاستيكية، وفي نفس الوقت يتم السماح للصناعات الكبرى والتعدينية والبترولية والغازية في تحقيق تدميرات بيئية. معناها أنا لاحظت بعيني مثلا في تونس كابس، الواحة الوحيدة في البحر الأبيض المتوسط، كيف تم تدميرها بالمصنع الفوسفات. نفس الشيء في الجزائر عين صالح، في المغرب آسفي الصناعات الفوسفاتية، تلاحظ تدمير كبير. وفي نفس الوقت يستعملون قمم المناخ في المغرب مثلا كوب 22 في 2016 من الممولين كانت مناجم، معنا شركة مناجم، شركة مدمرة تمول قمة المناخ ويتحدثون على الأخضر. نفس الشيء في مصر في كوب 27، كوب 28 في الإمارات. نعرف أن بلدان الخليج تستمر وتكثف من عمليات استخراج واستغلال الوقود الأحفوري، وفي نفس الوقت معناها تعمل مشاريع للطاقات المتجددة، والغرض منها فقط معناها تلبية الحاجات الداخلية المتزايدة لمواصلة تصدير ذلك الوقود. أما بخصوص الانتقال الطاقي العالمي الذي نتحدث عنه، هو حاليا متفاوت. معظم هذا الانتقال يتم في بلدان الشمال، غالبا في بلدان الشمال، ويرتكز على استمرار استخراج المعادن الأساسية والنادرة كالكوبالت والليثيوم والنيكل والجرافايت إلى آخر ذلك. معظم هذه المعادن توجد في الصين وتوجد في بلدان جنوبية كالكونغو، كتشيلي، كالمغرب كذلك. معناها الانتقال الطاقي لو يواصل بنفس المنوال، منوال الإنتاج والاستهلاك الكثيف، سيؤدي إلى استخراجية خضراء، Green Extractivism، معناها مواصلة التدمير البيئي، مواصلة معناها تحويل التكاليف البيئية والاجتماعية من دول الشمال إلى دول الجنوب، وخلق مناطق تضحية باسم الانتقال الأخضر أو باسم أجندات خضراء. معناها يجب أن نحول حقيقة لما نتكلم على النظام على الانتقال العادل، أنا دائما أتكلم أننا يجب أن نغير النظام الرأسمالي. الرأسمالية مدمرة، الرأسمالية تعني الموت. لو واصلنا لو خضرناها لن تحل المشكلة. دائما ستوجد أماكن تضحية، أماكن تدمير على حساب أجساد وأشخاص طرفيين ومجتمعات طرفية، وهذا يجب دائما تغييره. okay، شكرا حمزة. رح نعطي بعد شي 10 دقائق، طبعا اكيد رح نعطي كلام لهاجر. وكمان سؤال يمكن ثاني، هناك توجه بالدولة بمصر للتوجه الصحراء وإقامة مشروعات كبرى، سواء إسكان أو طاقة نظيفة أو مشروعات زراعية أو إقامة مدن خضرية جديدة بالمناطق الصحراوية. فالسؤال، ما مدى فعالية هذا التوجه في تحقيق عدالة الانتقال الحضري إذا فينا نقول؟ زينة تفضلي وبعدين. تمام، يعني هلا صعب الواحد يقدر يحكم على هيك نوع من المشاريع بدون ما يكون عن أول شيء في اطلاع كامل ومعرفة هل هي عم بتقوم على دراسات تاخذ كل العوامل بعين الاعتبار. يعني تمام في فائدة أكيد ممكن تحققها هي المشاريع، لكن هل الضرر اللي عم تحققه هي المشاريع مدروس بعناية؟ إذا كنا عم نحكي على الضرر على البيئة بحد ذاتها، لأنه ما معنى إذا هو صحراء معناتها نحن ما بدنا ندرس شو الضرر اللي عم بيصير على البيئة، على سكان هي البيئة. هل عم بيتم تهجير ناس مثلا من مناطقهم لإقامة هي المشاريع؟ هل في واحات مثلا عم تتدمر؟ هل في شيء بيئي، مياه معينة؟ هي كلها أكيد بدها تاخذ بعين الاعتبار قبل ما ينعرف هذا المشروع شو محاسنه وشو مساوئه. للاسف اللي عم نشوفه باغلب المناطق وباغلب المشاريع انه هي الاشياء ما عم تتاخذ بعين الاعتبار. يعني حمزة حكى على اكثر من مشروع، هذا الشيء بنشوفه بعتقد بكل بلداننا. عم بينعمل مشاريع هي مشاريع اقتصادية، واكيد هي فيها فائدة انه عم بتشغل يد عامله وعم بيكون في لها مساهمة بالناتج الاقتصادي المحلي، لكن بالمقابل ضررها البيئي ما عم بيتاخذ ابدا بعين الاعتبار. ما عم نحكي بس بلحظة انه نحن والله مثلا عملنا مشروع فقطعنا اشجار او دمرنا مثلا بيئة معينة او نهر معين، نحن بنحكي على اثار يعني مستمرة. شفنا مثلا هذا الشيء باحد المصانع مؤخرا بسوريا، هو مصنع السكر بعتقد. المخلفات اللي عم برميها هذا المصنع بأحد الأنهار بسوريا هي في شيء كارثي ومرعب، ما عم بيتاخذ هذا الشيء بعين الاعتبار. بالتالي نحن ما عم نحكي بس مرحلة إنشاء المشاريع، نحن عم نحكي بمرحلة تشغيل المشاريع وما بعد تشغيل المشاريع، هل عم تتاخذ الأضرار البيئية بعين الاعتبار أو لا؟ للأسف اللي عم نشوفه إنه أغلب الأحيان لا. يا ريت أكيد يكون في هي الدراسات، يا ريت يكون في جهات قادرة إنه هي تتدخل أثناء إعداد هي الدراسات، سواء مجتمع مدني أو غيره، لحتى تقول إنه ضروري الأثر البيئي يندرس، ضروري يكون في جهة عم بتراقب المخططات وعم تراقب الأثر البيئي أثناء، يعني قبل وأثناء وبعد تنفيذ هذا النوع من المشاريع. شكرا زينة. رح نعطي مجال حاجر لأنه رفعت إيدها. حاجر تفضلي. آسفة أنا كاميرتي عندي مشكلة باللابتوب. شكرا زينة. أنا كنت حابة أعمل تعليق مشابه للي عملته زينة، وأكيد هناك مشاريع مختلفة وما فينا نحط كل شيء جميع المشاريع ونستعمل كلمة استعمارات وفي ما فينا نحط كل شيء في نفس السلة. فأكيد موضوع انتقال الأخضر والمشاريع الخضراء فيها ما فيها من المزايا، وفيها ما فيها من تطوير ال GDP والاستقلالية الطاقية للحكومات أو على المستويات الوطنية، وفيها ما فيها أيضا ما يعد من العائدات الإيجابية على الساكنة المحلية. فقط أنا لم أحدد موضوع الاستعمار المغربي إلى الصحراء المغربية إلى الصحراء الغربية، لأنه هذا موضوع سيادة وطنية ولم أريد الخوض فيه. فأتمنى أن لن نخوض في هذه النقطة بعد ذلك. ولكن كان يجب أن أقول لأضيف على زينة أن قرية المجاورة لنور ورزازات كان هناك، فهي مزودة كاملة بالطاقة الخضراء، وكانت كقرية pilote أو قرية رائدة، يعني كانت أول قرية التي تمت تكفية اكتفائها الذاتي الطاقي من قبل الطاقات المتجددة، وتبعتها قرى أخرى ولكن بطرق مختلفة من المحطات اللامركزية، decentralized energy stations. فكان من هذه فقط كان هذا التعليق، أن هناك من المشاريع، أن كل هذه المشاريع لازم عليها دراية للخوض فيها، لازم عليها دراية ودراية ميدانية ودراية أيضا بال context والسياق التي المحلية والوطنية والإقليمية التي تأتي فيه. شكرا. okay، رح ناخذ يمكن آخر سؤالين، وبدي أعطي بعدين مجال لكل المتحدثين الثلاثة دقيقة فقط قبل ما نغلق جلستنا لليوم. بنرجع يعني في سؤال ليش لا بناخده من برازيل. سامية، أنا من برازيل وعندي طاقة نظيفة والدولة ترسل لي رسم اشتراك في الكهرباء، بدي أعرف وين العدل. ويمكن سؤال ثاني من الفيسبوك live، كيف يمكن خلق نظام بيئي أقل تلويثا حسب إمكانيات الدول؟ زينة إذا حابة تبلشي تفضلي. تمام. يعني مهم هذا السؤال، الشق اللي فيه إنه حسب إمكانيات كل الدول، لأنه بعتقد مثل ما حكى حمزة أول شيء، كثير من الأنظمة ومن الخطط عم تنحط هي يعني من الأعلى للأسفل عم تجي، ما عم تاخذ بعين الاعتبار الخصوصيات، ما عم تاخذ بعين الاعتبار الإمكانيات. يعني لما عم نحكي هلا على دولة مثل سوريا، هي اقتصادها حاليا كثير ضعيف، بالتالي ما فيني أنا أجي أحط مخططات كثير كبيرة وأقول هلا أنا بدي أطبقها. لذلك يعني أول شيء نحن بدها تكون في دراسة بيئية للمكان، للبلد، للمشاكل البيئية، وهذا الشيء مثل ما حكينا إنه نحن عم نفتقره، ما عندنا دراسات وما عندنا بيانات كافية لأعرف أنا عن جد شو المشاكل اللي عندي، قديش أنا عندي هدر بالمياه، قديش أنا عندي نسب تلوث بالهواء، قديش أنا عندي قديش بيلزمني طاقة متجددة، قديش بيلزمني ألواح طاقة، هل فيني استخدمها بالزراعة أو لا. هاي الدراسات كلها لازم تكون موجودة، وهي للأسف ما موجودة. لأعرف أول شيء شو عندي مشكلات، ولأعرف إنه أنا كيف فيني أحط خطط لحتى أحلها، ومن وين بدي أجيب تمويل لهي المشكلات لحتى أنا أحلها. الإنتاج المعرفي كتير مهم، لأنه ما عندنا هذا الإنتاج المعرفي. الاعتماد كمان على الناس وعلى الصحفيين وعلى الناشطين، كمان هذا الشيء ما كتير شائع، لأنه إذا عم نحكي مثلا على مستوى الصحافة، الصحافة البيئية هي ما كتير تخصص شائع بمنطقتنا، وبالتالي ما كتير عم بيكون في دور للصحافة سواء بالإبلاغ عن الاحتياجات أو بالإبلاغ عن الانتهاكات. هذا الشيء عم نشوفه شوي شوي عم بتطور، بس هو لساته كتير يعني دون المأمول والمطلوب. بعدين بيجي موضوع تطبيق القوانين وتطبيق السياسات وتطبيق الخطط، يكون في يعني في عن جد قدرة على تطبيقه وفق المطلوب، ما يكون في كمان يعني مشكلة كمان بمعظم بلداننا في عندنا مستويات فساد عالية، وبالتالي قديش نحن قادرين أو مو قادرين نطبق هي الخطط اللي بدنا نحطها ل خلينا نقول التحول البيئي أو حتى معالجة المشكلات البيئية. شكرا زينة. حمزة؟ نحاول نجيب على السؤال كيف نجعل النظام أقل تلويثا. بطبيعة الحال كما قلت هذه الأشياء تأخذ وقت، وهي سيرورة وهي مسار. أول حاجة لازم تتعمل، وهي على النطاق العالمي وكذلك على في منطقتنا، لازم تحول سريع للطاقات المتجددة، وهذا شيء صعب جدا، لأنه أولا يستلزم استثمارات وتمويلات كبيرة، ويستلزم كذلك نقل للتكنولوجيا. لذلك أنا لما أتكلم عن الديون البيئية والمناخية أنا أدخل نقل التكنولوجيا من دول الشمال إلى دول الجنوب. إذا أردنا تخضير صناعاتنا واستعمال طاقات متجددة في المنطقة، يجب أن تكون تمويلات تأتي على شكل ديون مناخية وديون بيئية، ويكون هناك نقل للطاقة لبلداننا، وليس فقط نقل التكاليف. معناها هذا شيء مهم. كذلك بخصوص الصناعات التعدينية والمنجمية المدمرة، هذا لا ينطبق فقط على منطقتنا، ولكن يجب إدخال التكاليف البيئية في التسعيرة. إن لم تدخل التكاليف البيئية في التسعيرة ستواصل الشركات دائما تحويل تلك التكاليف للمجتمعات المحلية أو للعمال. معناها هذه we need to stop externalizing هذوك the environmental and socio-economic costs. أما بخصوص مسألة معناها الاستحواذ الأخضر أو الاستعمار الأخضر، معليش هاجر ممكن نختلف، مش مشكلة. أنت عندك رأيك، أنا عندي رأيي، ما عنديش مشكلة. ولكن فقط أنا قمت معناها ببحوث ميدانية في المغرب حول مشاريع مثلا كورزازات وميدلت، وأصدقاء آخرين قاموا بذلك. تلك المشاريع ممكن أن نقول أنها أنتجت طاقة خضراء ومشاريع ممتازة إلى آخر ذلك، ولكن لما تدقق في التفاصيل كمشروع ورزازات، وأنا دققت في ذلك وباحثين آخرين دققت في ذلك ولنا كتابات حول الموضوع، هو استحواذ أخضر، لأنه أخذت 3000 هكتارات كمساحة، مساحة كبيرة جدا من المجتمعات الرعوية الزراعية الأمازيغية في تلك المنطقة، أخذت بدون موافقتهم، والموافقة تمت عبر ممثلين بسطاء، وذلك موثق. والسؤال الآخر، أتم معناها خلق مناصب شغل على المدى الطويل لتلك المجتمعات وتلك الشباب؟ مؤخرا أنا قرأت مقالة حول هذا الشيء. لا، المجتمعات تعاني، معناها لا تستفيد مباشرة من تلك المشاريع، لأن هذه تلك المشاريع هي مشاريع استثمارات كبرى كثيفة الرأس مال، لا تخلق مناصب شغل كثيرة، تخلق فقط مناصب شغل في مرحلة البناء والتشييد، معناها 4 أو 5 سنوات الأولى، وبعدين فقط مهندسين الذين غالبا ما يأتون من مناطق أخرى. وهذا ليس فقط في المغرب، معناها في بلدان أخرى، مثلا في الجزائر نفس الشيء، الصناعات البترولية معظم الناس اللي عايشين أمام الحفر والآبار لا يشتغلون في تلك الأماكن. لذلك يجب الانتباه لهذا الشيء. نفس الشيء في ميدلت، الرعويين موثقين بفيديوهات، ومعناها نقدر نعطيك أمثلة. راعي في ميدلت معناها تم استجوابه حول مشروع الطاقة الشمسية في ميدلت حاليا في المغرب، قالها بهذا الشيء، قال هذا استعمار، معناها it's an occupation. قال نحن لا نستفيد من هذا الشيء تماما، يأخذون أراضينا وهي أراضي رعوية تؤخذ بالقانون المغربي، قانون زعمة للاستفادة الجماعية، ولكن المجتمعات المحلية تعاني. يجب التدقيق، لأن الخطابات المهيمنة، الخطابات الكبرى، هي المغرب بلد متقدم في الطاقات المتجددة. نفس الشيء في الأردن، يقولون البلد متقدم جدا. لما تدقق ترى استغلال متوحش، ترى أن الشركات الخاصة هي التي تتحكم في تلك المشاريع، وترى أن الناس المحليين لا يستفيدون. هذه أسئلة مهمة جدا يجب التطرق إليها إن أردنا أن نتكلم على انتقال عادل. إن أردنا أن نتكلم على انتقال أخضر وفقط، مش مشكلة، انتقل الطاقات المتجددة واستحوذ على الأراضي واستحوذ على المياه ودمر صحة الناس والشعوب إلى آخر ذلك. أما إن أردنا أن نتكلم على انتقال عادي حقيقي، هذه المسائل، مسائل الملكية، مسائل السيادة، مسائل الديمقراطية، مسائل خلق مناصب شغل حقيقية ومستدامة، مهمة جدا. لذلك يجب ربط كل هذه المسائل مع بعضها، وإلا سنتكلم فقط في البيئة والمناخ، وهذه مسائل لا معناها لا تربط بواقع الناس. الناس تعيش في بلدان صراعات ونزاعات وفقر وديكتاتوريات عسكرية ونهب وسلب وفقر. إن لم تربط مع هذه المسائل، إن لم ندفع بتغير بنيوي وجذري في أنظمتنا السياسية والاقتصادية لن يتغير أي شيء. سيتم فقط تخضير الاستغلال، تخضير الاستحواذ، وإلى آخر ذلك. وأنا أنتهي هنا، شكرا. شكرا حمزة. بفتكر نحن بنجرب نخلق مساحات نقدر نتناقش مع بعضنا البعض، فهذا هو الجزء الأساسي من هذا ال webinar. رح أعطي لكل حدا دقيقة ردا على شو كلمت حضرتك، وبعدين نغلق الجلسة اليوم. منبلش زينة، حاجر، وحمزة، تفضلوا. شكرا سيرين. هلا لفت نظري بعتقد اكثر من سؤال بال Q and A عم بحكي على موضوع رفع الوعي. بحب اختم بفكره انه هلا رفع الوعي اكيد مهم، وانا بشوف انه على مستوى الشعوب، الشعوب عندها عن جد وعي بالمشاكل البيئية اللي هي عم تعيشها، لكن اذا هذا الوعي ما يعني ما خليني اقول كان متزامن مع وجود سياسات وقوانين بتساعد على الحفاظ على البيئة، ما كثير حنستفيد شيء. رح أقول مثال صغير، في نحن مثلا ببلداننا بسوريا وغيرها يمكن بلدان مجاورة ما عندنا موضوع فرز النفايات. في كثير ناس عم تفرز نفايات ببيتها وعم بتحاول تستفيد من النفايات العضوية، لكن إذا ما في شيء عام على مستوى البلد لحتى يكون في فرز نفايات، بالتالي نحن ما عم نستفيد شيء. القصة ما تقف عند رفع الوعي، القصة يعني برجع بحب أكد على موضوع السياسات وموضوع القوانين والممارسات، لأنه هي المهمة. إذا ما قدرنا نوصل لها قد ما رفعنا الوعي ما بعرف قديش حنكون عن جد عم نقدر نستفيد ونحمي البيئة، ونحكي أكيد عن انتقال عادل. شكرا جزيلا. شكرا زينة. الوعي أكيد نرجع على هذا الموضوع. هاجر تفضلي. هو اللي أكمل نقطة زينة، لو أكمل نقطة زينة، هو الوعي مهم جدا، ولكن أيضا التنظيمات لتطبيق هذه القوانين البيئية في المجتمعات ولا في الدول العربية محتاجة إثقال كبير في هذا المجال، لأن هناك قوانين بيئية ولكن لا هناك صعوبات أو ليس هناك الموارد الكافية لتتبعها ولتنزيلها على أرض الواقع، فتصبح كما يقال obsolète أو يمضي عليها الزمن. فلا فهناك زعما في حالة وجود هذه الأجهزة القانونية لا يوجد هناك الموارد الكافية لتتبعها. فهذا من أهم أكبر التحديات اللي كتعرفها التحديات البيئية بالمدن ديال بالبلدان العربية. وكنظن هناك الكثير لتوعية، ليس فقط للمجتمعية، توعية أيضا للحكومات على أعلى مستوياتها لكي تعطي ما يستلزم من الموارد ومن الاهتمام لهذا المجال. وهذا ممكن أن نساهم فيه كمجتمعات مدنية عبر الترافع من أمام الممثلين البرلمانيين للحكومات أو للدول العربية. فكل مجتمع مدني لما كيطلع مستوى الترافع من مستوى المحلي إلى مستوى بناء علاقات مع البرلمانات أو الانتدابات، فهذا كنظن هو ورش كبير أيضا علينا نشتغل عليه. حمزة، شكرا هاجر. حمزة، أنا قلت ما عندي، ولكن فقط باختصار للتلخيص، أظن أنه في منطقتنا على الأقل إن أردنا انتقالا حقيقيا وعادلا، يجب أولا القطيعة مع السياسات النيوليبرالية، سياسات الخصخصة، خصخصة الطاقة، خصخصة الموارد، خصخصة الأنظمة. أظن أن هذا لا يتماشى مع أي صيغة للعدالة. يجب دمقرطة أنظمتنا السياسية والاقتصادية، مسألة الديمقراطية مهمة. ويجب كذلك رفض الإملاءات، بعض الإملاءات الاستعمارية التي تأتي من المؤسسات المالية الدولية ومن الاتحاد الأوروبي. مثلا رأينا في خضم الحرب الروسية على أوكرانيا كيف أن الاتحاد الأوروبي كان يتحدث كثيرا عن الانتقال الطاقي والطاقات المتجددة، أصبح معناه يستعمل الفحم ويحاول أن يجد مصادر أخرى للغاز، بحجة أن بوتين نظام قمعي وديكتاتوري. يذهبون إلى الجزائر، يعني نظام ديمقراطي جدا في الجزائر، يذهبون إلى مصر والاحتلال الإسرائيلي لكي يتحصلوا على غاز أكثر، وهذا كامل معناها يمشي ضد الشعوب. تأتي دائما الأولوية هي الأمن الطاقي في أوروبا، ويملون عليك بالضبط ما يريدون، وأنظمتنا ماشية في هذا الشيء لكي لا معناها نتهم دائما الشمال وأوروبا. أنظمتنا ونخبنا تساهم في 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 سرقة الموارد، وتساهم في معناها في في, في تلك الأشياء. لذلك أنا أظن أن هذه الثلاث نقاط مهمة جدا في رأيي. وشكرا. شكرا حمزة، يعني طريقة حلوة نختم هذه الجلسة اليوم. وأكيد بدي أرجع أشكر زملائنا بالشبكة العربية للعلوم السياسية للتعاون لتنظيم كمان ال webinar اليوم، وريهام وهالة وأحمد على الدعم. طبعا رح يكون في سلسلة نقاشات وحوارات بالمنطقة ومؤتمر كمان سنوي ببيروت إن شاء الله عن ماذا يعني انتقال عادل، فبترجعوا بتشوفوا هالوجوه معنا وغير متحدثين ونشطاء وباحثين من المنطقة العربية. مجددا شكرا كمان لنائلة للدعم وال sign language ونهوة للمترجمة، وشكرا كمان لكل المشاركين اللي معنا. جربنا قد ما فينا ناخذ كل الأسئلة المطروحة، بس أكيد رح يكون في فرص تانية بالمستقبل. مجددا شكرا لحمزة حموشان، حاجر خميشلي، وزينة شهلة لانضمامكم معنا والمداخلات القيمة. شكرا وإلى اللقاء.